الحر كي راه حر اخر يتدخل على ظلم ما يقولوش قداش خلصت، كان العبد او كان الطحان او كان القفاف والصبيب. وتوا رجعتوا برشا على خاطر vous étiez en manque، 12 ans de manque، je vous comprends. اما الحرار نتاع البلاد هذيا باش تفك حقوقها في البلاد هذيا. تقول لي شي يهمك فينا في commentaire اخر، ايش يهمك فينا؟ احنا نحبوا، انت تحب هكاك، تجي تحبس بل حاجة تخصك انت تحبس. احنا نحبوا نحميو رواحنا، الحرار نتاع البلاد هذيا تحب تحمي رواحها بالقوانين، واضح؟ انت تحب تقفف، راه في ديمقراطية تنجم تقفف راه مرتاح، sauf que في ديكتاتوريه احنا اللي نتمسوا. donc انا نحامي على حقي، انا ما يهمني فيك. effectivement تحب تمشي تطبل تمشي تطبل، تحب تمشي تزغرت تمشي تزغرت. في جو ديمقراطي تنجم راه تطبل وتزغرت، تبقى في جو استبدادي احنا ما نجموش ناخذوا حقوقنا. donc حقوقنا باش نفكوها بالسيف عليك يا شي يهمك. donc انا نقول لك شي يهمك، شي يهمك في الاحرار وش يهمك في مطالب الاحرار. انت حدك حد التطبيل والتزمير والقفه، حاجة تخصك وامورك، واضح؟ donc بخصوص انا وين كنت قبل، كنت sur terrain plutôt. انت وين كنت قبل؟ هذا سؤالي لانك ما تعرفنيش.